انتو بعد ما عرفتوني وعرفتوا انه ما بجيب اولاد، لكم الحرية الكاملة، يا بتبقوا معي يا رح طلقكم وبتتجوزوا غيري وبتخلفوا. أنا كرمالك قبلاني أعيش بدون ما أشوف الضنا، وما بدي رجال بهالدنيا كلها غيرك. مطيعة، أنت عم تحكي هالحكي لأنك زعلانة علي ولا عم تسايريني؟ الله يشهد علي إني بحبك من جوات قلبي، وما بتمنى أطلع من بيتك غير على القبر. الله يرضى عليك يا أصيلة، يا بنت الأصول، يا بنت الحسب والنسب. وأنت يا كاملة؟ أنا رضيانة باللي كتب لي يا رب العالمين، ورضيانة أبقى بلا ولد. المهم أنت تكون رضيان علي يا ابن عمي. شوفي يا كاملة، أنا ما بدي أظلمك. أنت جربتي وخلفتي، وبتعرفي شو معناته يكون عندك ولد تحبيه ويحبك ويكبر قدام عيونك ويحمل اسم أبوه. الله يجعل يومي قبل يومك يا ابن عمي، إذا فكرت بعد عنك كرمال الولد. معناتها أنا خلاص بريت ذمتي أمام رب العالمين، وبالآخرة إن شاء الله ما توقفوني وتقولوا لي ليش ما طلقتنا وتجوزنا غيرك وجبنا أولاد، لأنه أنا ما بجيب طلق. وأنا مبريتك قدام منهم وقدام رب العالمين، ورضيانة بقسمتي معا منك يا تاج راسي. أنت بريت ذمتك قدام رب العالمين، وأنا يشهد الله علي إني مسامحتك دنيا وآخرة. سلام يرمي الفتن، سلام يرمي الفتن، ما في حدا بيمنعه. وبيوم دفع الثمن، وبيوم دفع الثمن دمعنا دم ما بينفعه. ايه بسيطة بسيطة يا ماجد، الشي اللي عملته ما رح يمضي على خير بنوب. بدي خليك تدفع الثمن غالي وغالي كتير. بسيطة. وين هذا الدب حامد؟ وين مو باين لهلا؟